البنات، جيتكم تجميع تاع اجمل اخر طلبيات خدمناهم في البدرون الابيض. هذه la commande تاع محل من العاصمه، exactement في العاشور. تلقاو la page تاعهم، طاقيتها لكم في le jour نتاع la livraison تاع la commande نتاعها. حوسوا برك في la page تلقاوني حاط لكم ال profil تاعها، اللي يحبوا يكروا ليها من العاصمه. OK، دات لينا هذا ال blanc مع البرنوس، ودات الكروفات اللي في جنبه مع البرنوس تاني. هذا ثاني راهو disponible للكرا في فرع البرج تاعنا، يعني برج بوعريريج عندنا حنايا. وثاني خدمناه المحل في واد سوف والمحل في Alger. ودات عروسه ثاني، والله ماشي على ولايتها، je pense Alger ثاني العروسة هذيك، mais دارت معاه منديل، هي ما دارتش معاه برنوس العروسة هذه. la commande تاع محل ثاني من تيارت اسمه جوري ستايلز، تلقاوه للكراء عندها، جوري ستايلز في ولاية تيارت. دارت معاه البرنوس بال satin، satin duchesse كيما البدرون exact، و corsage وكل شيء. دارت لكم حاجة بالطبع، اللي تحب تكري ليها ثاني ترسلها. Voilà، وكاين هذا commande ثاني تاع محل من Alger، ما شفيتش على اسم المحل، ما نكذبش عليكم. المهم راني طاقيت لكم في la page، تلقاوه، حوسوا برك. وهذه commande تاع cliente من تيبازا، invitée في عرس. وشاركوني رايكم فيهم، est-ce que شابين؟